لا تسأل عيونك ليش ناسيهن، لأن كلش قمت ما أعترف بيهن. نظراتك توفن. الله. باوعن شخصين ما عند 40 الهن وعزيهن. الله الله. أنا أعشق صدق واتفارق بصدقين. الله الله. واهجرهن دروب الجنت ماشيهن. إذا عندك عتب، أنا أعشق صدق واتفارق بصدقين. صدقين. واهجرهن دروب الجنت ماشيهن. إذا عندك عتب لو درزن حكايات ما يسون بعد. الله. واحسن تخليهن. أعرفك راح تاخذ غيبتي من تروح. الله. وحكايات مرة بظهره تحكيهن. وراح تقول كان وياي مو وفاي، شو بسرعة السوالف قام ينطيهن. كلش عاذرك والخاطر الأيام، كل ما أرد أجاوب عتني ماضيهن. الله. ما أريدك صار واحد يقول له ما اريدك عمي. ما اريدك بوجهك ساد البيبان. واذا لحيت اسمع عنك سراقيهن. سراقين. الله. ما اريدك بوجهك ساد البيبان. وذا لحيت اسمع عنك سراقيهن. الله. لحد ما خلي صوت الرزة عاش وياك، وكل مالك المبنية يجفيهن. انا نورس، واذا صاحبتي شافت طير بالصدفة وغلط واعرفها وادريهن، احسها مطلقة وببيت اهلها تعيش. والغايب انطي للشط واسويهن. الله. انا نورس، واذا صاحبتي شافت طير بالصدفة وغلط واعرفها وادريهن، احسها مطلقة وببيت اهلها تعيش، والغايب انطي للشط واسويهن. واسويهن. حالك حالها هم تعتبر مجيوس. الله. وطلاسم جسمك عرفا معانيهن. الله. حالك حالها هم تعتبر مجيوس، وطلاسم جسمك عرفا معانيهن. غريبات السلف قهرا اذا حسيت نسمات الهوى يهزن تراجيهن. تتصور المثلي وهيك عنده احساس صار انا وياك اقدر اعديهن؟ لا يا ابني. ما يصير. تصور المثلي الله. وهيك عنده احساس صار انا وياك اقدر اعديهن. أعديهن. سلم لي على كل سوالف الجواك. الله. واذا يستبردن بالك تغطيهن. ترى يتحسسن من الدفو المطروق خلهن. الله. انا اشوفن حلوه دفيهن. ترى يتحسسن من الدفو سلم لي المطروق. سلم لي على كل سوالف الجواك، واذا يستبردن بالك تغطيهن. ترى يتحسسن من الدفو المطروق خلهن. انا اشوفن حل وادفيهن. ميزتك ترى عن كل وجه موجود. الله. بس هسه الوجوه وياك تساويهن. باوع ساعتك قلش بعد وانساك. الله. باوع ساعتك قلش بعد وانساك. قلش بعد وانساك. عند سنين وقفا رايد ابديهن. الله. بس كفيني شرك وراحت. الله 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 عليك. الله الله عليك مجود.